كنتمنى تكونوا كاملين لاباس. نتوما كتشاهدوا لا فيديو ديال اليوم. معكم بسمه من قناه بسومه. في فيديو ديال اليوم كما قلتوا في العنوان غيكون على بعض الحجج لي زارغومون اللي تقدروا تستعملوهم في الانشاء برودكسيون اكريت على حسب لي سوجي اللي غيعطيوكم. فهادشي اللي كاين. تنساوش اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وديروا لايك وتابعوا على انستغرامي. قبل ما نبداو في صندوق الوصف غتلقاو لا فيديو ديال الاجابه على السؤال 9 والسؤال 10 ديال البوين دو فيو، نحطوه لكم في صندوق الوصف ولا في الاي اللي كاينه هنا. ما تساليو لا فيديو الا بغيتو تشوفوه غنحطوه لكم في صندوق الوصف. فهادشي اللي كاين، ما نطولش عليكم، يلا نبداو بلا فيديو. بالنسبه هنا لي زارغومون اللي درت كاينين ديال بوغ وكاينين ديال كونتر. اول حاجه غادي نبداوها ديال بوغ. اولا مهم درت هاد لارغومون نقراه ونشرح لكم المعنى ديالو. هنا درت il joue un rôle essentiel car il favorise le bien de tout le monde. يعني انه درت هنا بقلم الرصاص اللي كيبان لكم انه يلعب دور مهم. لو سوجي اللي كيهضر عليه مهم، زعما انه عنده واحد الدور مهم لانه كيعزز الخير للجميع. favorise le bien de tout le monde. ثاني argument درتو عاوتاني il contribue au développement de notre société، أي أنه يؤدي إلى تطور المجتمع. بحال مثلا شي سوجي عطاوكم ديروا من بين لي زارغومون أنه il contribue au développement de notre société، زعما يؤدي إلى تطور المجتمع. ثالث argument كاين لا peut avoir des conséquences positives، يعني أنه كيؤدي cela peut avoir يمكن بوزيتيف، يعني نتائج ايجابيه. لارغيمون اللي بعدو هنا درت زعما فقط، يعني كنتو ذكرتو لو سوجي قبل، يعني اي tellement bénéfique pour l'individu car cela renforce sa relation avec les autres. اي انه مهم. درت هنا عاوتاني بقلم الرصاص اللي كيبان لكم. هنا درت مفيد جدا، زعما مهم، زعما لو سوجي هنا لو سوجي بين قوسين مفيد جدا زعما للفرد، بالحقاش يقوي العلاقات ديالو مع الاخرين. لارغومون اللي بعدو عاوتاني سيت براتيك ابورت لا جوا. هاد براتيك ولا هاد الكومبورتمون ابورت لا جوا، زعما كدير السعاده. نتوما من بين هاد لي زارغومون خاصكم تعرفوا يعني لي زارغومون اللي تقدروا تستعملوهم في لي سوجي ديالكم ولا لو تيم اللي غيعطيو لكم في برودكسيون، يعني تاخذوا افكار. لارغومون اللي بعدو كاين سولا انكوراج ليتر هومان اي لوي دون فورس اديسيونيل، يعني انه لو سوجي سولا كيشجع الانسان ويعطيه قوه اديسيونيل. باغ اكزومبل هنا الى عطاوكم بحال لو سوجي ديال لارجون غتقولوا بانها لارجون. بالنسبه لي زارغومون لي بور ديروا زعما لارجون يعني كتشجع الشخص وكتعطيه واحد القوه، يعني واحد لارجون تقدر تشريها بها اي حاجه على سبيل المثال وصافي. باغ اكزومبل هنا درت لكم باغ اكزومبل يعني الارغومون اللي بعدو هذا بحال ليكزومبل، حيت بعض الاحيان بحال كتعطي ولا من بين باغ اكزومبل اللي كنت كندير بحال هنا درت depuis longtemps beaucoup de philosophes depuis longtemps beaucoup de philosophes soutiennent que l'individu est libre. كنعطي المثال ديال زعما لي فيلوسوف الفلاسفه كيدعموا بان الفرد حر، ولا بحال هنا عطاو مثلا عطاو لكم انكم في ليكزامبل ديروا زعما دوبوي لونطون ولا باغ اكزومبل il y a beaucoup de philosophes soutiennent que l'individu est libre. هذا واحد ليكزامبل اللي تقدروا تعطيوه في لو سوجي ديال لا ليبرتي. من بعدها كاين اخر argument c'est une preuve d'une mentalité ouverte et avancée، يعني انه هذا دليل على عقليه منفتحه ومتقدمه. غننتقلوا دابا للكونتر.
أول argument درت je suis totalement contre ce sujet car il a un impact négatif sur l'individu à la société. هاد l'argument بزاف كيديروا يعني كاينه زعما انا ضد هاد الموضوع ولا هاد السوجي تماما ولا توتالمون لانه يؤثر سلبا على الفرد وعلى المجتمع. ثاني argument درتو عاوتاني هنا ce sujet peut entraîner des problèmes psychologiques comme la dépression. بحال مثلا نعطيو لكم لو سوجي ديال لا فيولونس، يعني لا فيولونس كتؤدي الى مشاكل بسيكولوجيك بحال الاكتئاب. يعني مثلا وغدير باغ اكزومبل تقدروا ديروا بحال هنا تكتبوا لارغومون من بعدها ديروا باغ اكزومبل زعما الناس اللي كيدخلوا في ان ديبرسيون يمكن ليهم ينتحروا ولا مهم يعني اونتر بارونتيز قلت لكم انا بحال الا بغيتو يعني تزيدوا باغ اكزومبل اللي بعدو كاين سي ان كومبورتمون inadmissible qui mène rupture de liens familiaux. واحد تصرف غير مقبول inadmissible غير مقبول كتبتو هنا qui mène à des ruptures de liens familiaux بحال هو يعني الانفصال ولا الانقطاع ديال لي ليان فاميليو. واللي بعدو درت هنا سي ان اكت بلامابل بار نوتر ريليجيون اسلاميك، يعني هو واحد الفعل منبوذ ولا غير مقبول بار نوتر الدين الاسلامي ديالنا. نديرو باغ اكزومبل تذكروا زعما بانه مذكوره في ايه قرانيه ولا مهم تقدروا ديروا ليكزامبل هنا. l'argument اللي بعدو cette attitude apporte le chagrin et la haine، يعني هذا التصرف يولد الحزن والكره. l'argument اللي بعدو cet acte est tout à fait contre les pratiques humaines car il encourage l'ignorance، يعني انه هذا الفعل هو ضد لي براتيك هيومان، ضد البراتيك هيومان العلاقات البشريه لانه يشجع على الجهل l'ignorance. واخر argument cela peut avoir des conséquences négatives، اي انه يعني يمكن لي انه يؤدي الى نتائج نيجاتيف بحال l'argument اللي ديال بور كاين يعني بوزيتيف ايجابيه وهنا تقدروا ديروا سلبيه. وهادو هما كانوا لي نتمنى انكم فهمتوهم وخاصكم تعرفوا بين هاد لي زارغومون ديال بور و كونتر تعرفوا على حسب السوجي اللي غيعطيو لكم، يعني خاصكم نتوما تعرفوا تستعملوهم في السوجي اللي غيعطيو لكم. وهذا الشيء اللي كاين خليكم مع الفيديو. هذا كان هو لا فيديو ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم. اذا عجبكم ما تنساوش لايك والاشتراك او تابعوا انستغرامي لي. وهذا الشيء اللي كاين، نشوفكم فيديو ثاني ان شاء الله. السلام عليكم.